عليكم جميعا. صلى الله مساءكم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة على سيدنا محمد. رحب فيكم اخواني واخواتي واساتذتنا طبعا واهل الفضل. انا معكم حقيقة اريد ان اشارك يعني مقاربة حقيقة هي هم كبير جدا في مجال كل من يعمل في مجال صناعة المحتوى الفكري والعمل. اي تحويل الفكرة لمشاريع عملية. حقيقة مراكز الابحاث مصنفة انها تعمل في مجال صناعة المحتوى، الكونتنت بروديوسر بسموها. وكل صناع المحتوى حقيقة يعني هم من يطبخون الافكار وتنتشر على كل المنصات اللي ترونها في العالم. الاعلام كما تعلمون اشهر نموذج اعتقد ان مركز ابحاث يدير شبكه كبيره هو بلومبرج، مؤسسه بلومبرج الاعلاميه. هي فيما بدات اول ما بدات هي مركز ابحاث ودراسات. تراكمت الخبرات وتراكمت الارقام وتراكمت المعلومات ثم اصبحت تنتج منصات تنتج هذا المحتوى. انتجت التلفزيون، الشبكه الاعلاميه المعروفه بها، انتجت المجلات، التقارير، ثم اصبحت مستشاره ايضا لكثير من المؤسسات الاوروبيه في اتخاذ القرار المالي. حقيقه هذا النموذج كان دائما انا افكر فيه انه كيف يمكن ان نحول، كيف يمكن تحويل هذه المعارف يا اخواني واخواتي الى منفعه حقيقه هي نتقاضى اجورا عن هذه المنفعه، ليس فقط هي منفعه مطلقه وانما هي نحول هذه المعلومه مباشره الى منتج. حقيقه هذه المقاربه اللي حابب اني انا اشاركها معكم لا ازعم انه هو جواب كامل على نموذج استدامه ماليه او تسويق، ولكن هم في مجال في نموذج واحد، مقاربه واحده، لانه ضمن الوقت المتاح لي وايضا ضمن الفكره التي ارغب ان اشارككم بها. بدايه اخواني المراكز العربيه الخاصه ذكر الدكتور مشكورا على قضيه استقلال الدكتور ناصر على قضيه استقلال المراكز. انا اوافقه، لا يوجد مركز. المراكز اخواني هي دائما القوه الناعمه، مصنفه في السوفت باور او القوه الناعمه، اي انها اداه ناعمه تستخدم لمنظومات متكامله، هي اقتصاديه، هي سياسيه، هي احزاب، هي جامعات، فما يمكن ان تفصل عن غاليتها، لا يوجد شيء انتاج معرفي للمعرفه، وبالتالي غالبا ستؤخذ لها هويات وتؤخذ لها توجهات وتوضع لها اهداف. بالتالي السؤال هل هناك مراكز عربيه خاصه مستقله؟ اعتقد 223 مركز على قائمه Arab Think Tank Directory 2015 اللي طلع من UNDP، اللي يعني صنف 223 مؤسسه بحثيه من باب التصنيف، وهو موجود متوافر مجانا على الويب سايت. يعني وجدنا فقط تقريبا انه 7% يعني حوالي 16 مركز خاص مستقل، اي انه يعمل مقابل خدمات يقدمها للاخرين. هذه المقابله، هذا ما اقصد فيه. ليس مستقلا عن منظومه، وانما مستقلا بتدريجه ونموذجه المالي. الماني ميكينج موديل، نموذج صنع المال الخاص به مستقل. هذه النقطه المهمه، ولكن هو له اهدافهم ولهم خدماتهم ولهم ما يقدمونه للاخرين، فهويته الواضحه. هذه نقطه مهمه حتى نميز بين الهويه، استقلال الهويه واستقلال المال. غياب اثر المراكز العربيه في مجتمعاتها. الدكتور يعني مشكورا بالجلسه السابقه تحدثت عن المعايير والاثر. اقصد فيه الاثر بمعناه التالي، امباكت. كيف نعتمد على المراكز والابحاث، منتجات مراكزنا وابحاثنا في صناعه قرارات او صناعه منتجات او صناعه خدمات او تقديم حلول لوزارات وحكومات ومؤسسات. حقيقه للاسف الشديد من اكثر من 100 مركز فكري مؤثر في مجتمعه وصنف مركز الاهرام للدراسات على مقياس الامباكت، مشان ما نختلف مع الاخوه علميا، على مقياس الاثر، انه هو من المراكز العربيه التي معلوماته تحولت الى ماذا اخواني؟ الى سياسات ومنتجات ومدخلات على صناع القرار. هذا نوع بيعطينا انه طيب كيف ممكن نحن نصنع نموذج ياثر على هالكلام؟ حابب بقصه معروفه او فكره نموذج كنت دائما افكر فيه في المبيعات. دائما يقول طيب اعطونا ماء واعطونا حتى نطلع شجر، يعني اعطوني مي واعطوني ارض صالحه للاستصلاح ثم نستبد الاشجار. حتى مره يعني طبعا شفت فيلم حقيقه انا واولادي، ثم قرات كتاب اسمه صانعون او جالبو المطر. حقيقه النظريه تقول جالبو المطر انه بدايه نحن علينا ان ناتي بالاشجار الى مناطق احيانا معينه غير مستصلحه نضع فيها الاشجار. بمرور 5 سنوات هذه الاشجار ستنتج بيئه ماذا اخواني؟ تنتج ماذا؟ بيئه تبدا تشكل رطوبه، بين الجفاف والرطوبه فيبدا تشكيل ماذا؟
أن هذه المنطقة تماما ناشونال جيوغرافيك الفيلم موجود بعد 7 سنوات تبدأ هذه المنطقة ينزل فيها أمطار. فيطلق على البائعون جالبون أمطار أو صانعون أمطار، أي بداية وهو النموذج اللي أنا أريد أن يعني أشارك فيه تسويقيا ثم أتحدث عن النموذج المالي. ما وضعته أحد المؤسسات الكبرى في تقديم وتحويل الخدمات المعرفية إلى منتج، وهي شركة ماكنزي، وهي شركة استشارية إدارية قيادية تقدم خدمات ليس في القطاع الإداري كما يظن البعض، بل حتى في القطاعات الاجتماعية والصحية والحكومية وثمان قطاعات تعمل فيها المؤسسة. يقولون نحن لا نذهب إلى العميل، ليس لدينا عميل نقول له تعال اشتري من عندنا، تعال ننتظر، دونت سيل، لا تبيع، وإنما ماذا؟ انتظر رنين الهاتف حتى يأتيك ويطلبونك. إذا طيب شلون بيطلبوني العالم وقت ويستعملون بسيل؟ على نظرية صانعو الأمطار، نموذج تبعهم يقول علينا بداية أن تصمم، عليك أن تصمم نموذج التواصل الخاص فيك للعملاء الخاصين فيك عندما تريد أن تبدأ وإنت تزرع وإنت تتحرك. فهنا بدأوا يقولون يعتمد عملنا على بداية على أن نقوم بإنتاج إصدارات نضعها للناس. إذا سنزرع قبل أن نستهدف، نحن سنزرع بداية ثم نجد الأمطار. فبدأوا يصدرون شيء يسمى إصدارات، مقالات، دراسات، مجلات، كتب. وبالمناسبة هناك أشياء وريسورس وموارد كثيرة عند هذه المؤسسة تكاد أن تكون يعجب البعض لأنها متوفرة مجانا. ولكن بعد فترة إخواني ما الذي حدث؟ الذي حدث أن العميل بعد أن قام بإنشاء كوميونيكيشن استراتيجي كامل، إنشاء تواصل كامل، أنشأنا منتجات، قمنا بمؤتمرات، برامج تدريبية، برامج علمية، قمنا بصناعة تطبيقات، قمنا بصناعة مؤشرات. عند أخبرنا الناس أن لدينا خدمة معرفية، ماذا تفعل؟ كيف تفعل الناس معهم يا جماعة؟ كيف تفعل؟ تحولت جميع منتجاتهم المتوفرة علميا إلى ماذا؟ إلى مواد تسويقية، ماركتينج موديل، أصبحت هي ماركتينج. كثير من الدراسات أخذوا كثير من العقود بناء أن لديهم 6 سنوات كانوا يصدرون تقريبا عن التحولات الاجتماعية في العالم. وهذا الإصدار كان يعني على حد علمي وتجربتي الشخصية معهم كان يوضع لهم مبالغ هائلة جدا بإنتاجه. فلما أقول لهم أنتم توفرون هذا الإصدار مجانا 7 سنوات، كيف هذا الإصدار ما بين 200 إلى 300 ألف يورو تقريبا كان في وسط أوروبا، الإصدار فقط كان في أوروبا. بعد 7 سنوات جاءتهم حكومة، جاءهم العميل أخيرا طلب مؤسسات تقوم بمسح ماذا إخواني؟ مسح اجتماعي. من الذي فاز بهذا العرض؟ من؟ لماذا؟ قالوا نحن لدينا 7 سنوات خبرة متراكمة في هذا المجال، وبالتالي أصبح كل هذا العمل. والذي ذكر اخواننا ملاحظه مهمه جدا ان كثير من المنتجات عندما ترسل الهدف منها يسمونه فايتر برودكت فايتر، منتج مقاتل، اي يشكل صدمه لك كي يرسل لك رساله، كما تفعل العديد من المؤسسات البحثيه. تجد انها توفر ما يسمونه تكنيك الاغراق بالمعلومات، تخرج لك مع كتاب او مصدر وتعاني البحث وحجوم الابحاث، تجد انه 700 صفحه موجوده اخواني مجانا، وفيها نماذج وفيها مراجع وهو تراكم يعني كثير من الخبرات موجوده، وهو متوفر مجانا، يرسل مطبوعا مجانا، ويرسل الى كل ذوي القرار وصناع القرار لكل هؤلاء. يرسل لهم جزء من التكنيك الذي يستخدم هذا من الماركتينج، تقنيه الاغراق والصدمه، اي انه يقول لك انظر كل هذا العمل ماذا هو بين يديكم. بهذه الطريقه ماذا يصنع هو الان؟ يصنع مرجعيه في قطاعه، فاذا صنع مرجعيه في قطاعه بدا ياخذ ما نسميه مصداقيه في السوق او مصداقيه الخبير، وبدا يضع معايير في الماركت، وبدا يحول منتجاته الى ماذا اخواني؟ الى سلع، احسن سيدي، الى منتجات الناس تطلبها وتبدا تشتغل عليها. حقيقه اذا النموذج هو لا يوجد عندنا تواصل مبيعات، لا يوجد عندنا تواصل مبيعات اخواني، لا يوجد عندنا تعالوا والله نحن ناخذ دراسات نريد ان نقدم لكم الخدمات، تعالوا اشتروا لنا وادفعوا ثمن الكتاب وادفعوا ثمن المجله، ومهما كانت كل نماذج السيلز المبيعات اللي طلعنا عليها لا تغطي التكاليف التشغيليه لاي مركز يريد ان يشتغل بطريقه احترافيه. طيب اذا هذا تحدي، وانا
بحق الله يعني حاول استخدم دائما كلمه التحدي، لأني دائما نفكر بالحلول، لا نريد ان نركز على التحديات فقط، التحدي فهمناه واعلم ان لكل تحدي هناك عشرات الحلول. فكانت رسالته ما زلت اعتقد ان اخواني اي تحدي يجب ان نضع له حل ونشتغل عليه. ما نقول والله يعني هم فعلوا كذا، خلينا نحن نقدم كمان، وانا اعتقد ان هناك نماذج جيده عربيه استطاعت ان تستقل وتقدم خدمات احترافيه واستشاريه وهي مستقله وبنموذج اعمال جيد، نموذج عمل جيد من المال. اذا الفكره اخواني اننا لا يوجد لدينا مبيعات مباشره، وانما ماذا لدينا؟ ان تصنع بدايه نموذجك الفكري، وان تعزز مصداقيتك كخبير، وان تخبر الناس ان لديك رساله واضحه تماما، ثم هذه الاشياء تبدا. وهذا السؤال الثاني، وهو اعتقد ما سيأخذ مني المساحه الاكبر من اللقاء معكم، هو تحديد عملائك وشريحتك وفهم كيف نوصل منتجاتنا لمين يا جماعه؟ للمستفيد المطلوب. لا نريد، نحن مرات نقولها، ليس المطالب ان تخاطب كل شرائح العالم، ليس مطالبين ان تكون منتجاتنا تحل مشاكل كل الناس، لسنا مطالبين ان نكون مشهورين، صفحات الفيس تبعنا لسنا مطالبين ان تكون لديها مليون لايك عليها، لانه مليون لايك في مكان تساوي 20,000 لايك في مكان اخر، ولكن هال 20,000 كيف يكون وضعنا يا جماعه؟ حتى جوجل في تصنيف مواقع الانترنت عندها تصنيفين، تصنيف الزياره المشهور، وهناك التصنيف النوعي وهو الذي يكون مأجور ويطلب بتقارير، يقول لك هذا التقرير، هذا الموقع الاعلان عليه ياخذ $5,000 مع انه عليه زوار مليون شخص، وهناك موقع زواره فقط 10,000 والاعلان عليه $200,000. لماذا اخواني؟ نوعيه المستفيد، لان الشركه هذه مثلا ميجا مايند وهي اسبانيه مثلا، هي فقط تستهدف صناع وقطاع النفطي وقطاع الطاقه، فهل تتوقعون يكون اي شخص يفوت على المؤسسه البحثيه ويقول لايك عليها؟ لكن كل من يضع لايك عليها ويشارك، من هم؟ هم صناع القرار في مجال القطاع، في مجال القطاع النفطي او قطاع الطاقه، وبالتالي استهداف مهم جدا في صناعه نموذج المال بالنسبه للمؤسسات، وهذا ما ساشرح به ان شاء الله تعالى. ولكن بدايه ايضا انا اولا كقارئ ومتعلم وما زلت اتعلم واقرا، دائما كان همي عندما اقرا كنت اسال سؤال، كيف حول القراءه كل شيء عملي؟ كيف حول، دائما احكي على قضيه انه شيء عم نتعلم كيف نحول يا جماعه بطريقه تنفيذيه، ومولع جدا في موضوع التنفيذ، وشاركت في بحث صار في المنطقه العربيه اسمه اكسكيوشن جام، فجوه التنفيذ، هي احد مؤسسات الشركه الكبرى في العالم. وتوليت البحث في المنطقه العربيه اسمه اكسكيوشن جام، بجاوب على العباره يا جماعه في تقارير نشرت كثيرا، فجوه التنفيذ، ان الناس لديها معرفه ولكن ماذا؟ لا تنفذها، لا تستثمرها، لا تطورها. هذا مهم، هذا كان يؤلق تماما الموضوع. كنت دائما اشوف في كتب كثيره، هناك منتجات، هناك علماء لديهم افكار كثيره، ولكن تجد الاثر الامباكت الخاص فيهم كان جدا محدود. فكانت حقيقه احد المداخلات تعلمتها وجدت مهم جدا اننا كيف نصيغ منتجنا المعرفي بطريقه ماذا اخواني؟ يستفاد منها. الحقيقه اعطيكم مثال، ربما ان الناس لا تشتري من بائع الكمبيوترات، عندما يريد ان تشتري كمبيوتر ياتيك شخص يقول لك هذا الكمبيوتر مزايا مصنع من تيتانيوم والمعالج فيه 22 DDR وهو مدمج فيه كرت صوت مصنع على طريقه، انت ماذا تعني هذه المعلومات؟ شو تعني يا شباب؟ هذه المعلومات بنسميها فيتشرز لانجويج، لغه المزايا. عندما اتحدث مع مصمم موقع كمبيوتر يقول لي انا ساصمم لك موقع انترنت، ساصمم لك موقع بتقنيه جافا و HTML، وهي هذا الكلام ما هي اللغه اخواني المستخدمه؟ لغه ماذا؟ لغه المزايا. الناس لا تشتري يا اخواني لغه المزايا، انما يشتري لغه المنفعه، benefit language. اخواني الباحثين والكتاب الله يخليكم، نحن مطالبين بتوصيل رسالتنا للناس. ليس سؤالنا ان نقول ان الناس لا تقرا، ليس الحل ان نقول ان الناس لا يفهمون، لكن يجب ان نقف مراجعه ونقول كيف نكتب للناس، كيف نصيغ انتاجاتنا المعرفيه والفكريه، وهل فعلا لامسنا الناس بطريقه مطلوبه؟ هل سالنا ماذا يحتاجون حتى نكتبه بالطريقه اللي يحتاجونها، لا بالطريقه التي انت تظن ان مزاياك ستبهر هؤلاء الناس.
إذا المقاربة التي نريد أن نبدأ بها، نريد أن نصمم مراكز التصميم ديزاين ريسيرش سنتر. لما يريد أن يصمم أو قائم، فكنت مركز سنتر قائم الآن، أهم ما ينبغي أن تبدأ أن تفكر ما هي المزايا التي أريد أن أبني عليها منتجي؟ ما هي المزايا التي أريد أن أبني عليها مؤسستي؟ المزايا أقصد فيها منها المعايير اللي ذكروها الإخوة، باحثين محترفين وناس ذوي خبرة عالية، تاريخ كبير من خبرة عملية، شخصية، ضع مزاياك. ابني منتجك ومؤسستك على المزايا، ولكن عندما تريد أن تقدم للناس تقدمها على أي أساس؟ ماذا إخواني؟ المنافع. build your product، ابني منتجك على المزايا، ولكن بيعه وقدمه للناس بناء على ماذا؟ على لغة المنافع. هذا الكمبيوتر بيقعد معك 10 ساعات، هو مقابل الصدمات، الشحن تبعه ممتاز، ما بيحتاج تبريد كثير، بسريع على الكمبيوتر. هذه المعلومات ماذا تهم مين يا اخواني؟ كل المستخدمين. انا ما بيهمك التيتانيوم تبعه هذا وزنه خفيف، هو كيلو ونص، ممتاز، بيساعدك بالسفر. اذا ساعدك بماذا؟ السفر. البطاريه التيتانيوم اللي كنت بحكي عليها يعني انه هي حتفيدك 8 ساعات، ماذا يا جماعه؟ في موضوع الشحن. طيب الشاشه الممتازه اللي من 100 نوعيه اي ستساعدك انك انت ما تضل الشبكه العالميه تبعك. لازم تحكي معي بلغه تقول لي هذا ما ينفعك من وراء هذا المنتج. عشرات التأليفات والمؤلفات والابحاث تخرج من مراكزنا مكتوبه بلغه مزايا. الطريقه العلميه تستخدمات، والاحصاء المستخدم، والتحليل، والانحراف المعياري، والعين النوعيه. طيب اوكي، والنتيجه يا جماعه اخبرني ماذا ينبغي ان استخدم من هذه الدراسه؟ ماذا ينبغي ان استخدم منها واطبقها، سواء من صانع قرار، ولا انا شركه، ولا انا عبر كتاب التربيه، ولا اي سوليوشن او اي حل نريد ان نقدمه بهذا المرحله. الناس لا تريد دراسه اخواني، الناس تريد حل منتج سياسي عامه، الناس لا تريد ورقه تقنيف موقف، تريد معلومات جديده مباشره. اوردر، الناس تريد اوردر، دايركت اوردر، افعل واحد اثنين، قائمه ارشادات بساعدها في حياتك. هذول مين ناس؟ اي ناس؟ اليوزر الاخير. هلا انت بتحكي مع مختص، حنحكي بعدين على انواع استهداف مراكز الابحاث للعملاء، لكن رجاء هذا المدخل مهم جدا. كيف تحول مزاياك الى بنفيت؟ كيف تحول المزايا الى منافع؟ هو مدخل مهم لصناعه منتجك المعرفي حتى يكون قابل للاستفاده. لأن القاعده تقول اخواني، اذا الناس استفادت من شغلك، ماذا يعني؟ يعني هو الاول مؤشر استدامه لك. اصبح لديك عملاء، اصبح لديك يوزر، وهذا يعني مؤشر. كل ما زاد اليوزر يعني في مقابله ازدياد المنافع اللي انت عم تقدمها. طيب الان هو هذا التكنيك الوحيد اللي انا فقط بدي احكي معكم وعمل عليه ملاحظات ختاميه، وبيكون الكور الاساسي. سؤال ذكر اليوم 4 ملاحظات مهمه وانا اجلس واتعلم في هذا المؤتمر. اللي نشكر اخواننا اللي فعلا يعني اتاحوا هذه الخبره وتشارك الخبرات. موضوع تخصص المراكز، ذكر نموذج عمل مهم جدا، انه نحن الان مجموعه التفكير الاستراتيجي، جروب يا جماعه نموذج عمل، النتورك نموذج عمل. من يريد ان يعمل نتورك كمان مثل الان مجموعه التفكير، لديهم نموذج عمل يختلف عن من يريد يعمل مركز دراسات يعمل في مجال تطوير القطاع التعليمي. كل واحد له نموذج. طيب كيف نخلق كيف نبتكر نموذجنا الخاص؟ بدي سؤالي هذا الاكسرسايز المهم اسمه فاليو بروبوزيشن. كيف تبتكر القيمه المضافه لمركزك او لبحثك او لمنتجك؟ اخواني، يقول ان الناس دائما العميل بغض النظر هو حكومه، هو صانع قرار، هو مدرسه، هو حزب، هو مجتمع اريد ان نقدم له، ما في احد بالعالم يتحدث مع الشرائح مطلقا. يجب ان نعرف تماما المركز من يستهدف ضمن تصنيفات دقيقه في موضوع استهداف سيجمنتيشن، التشريح والقطاعات مهم جدا. حاحكي بعض الملاحظات على العميل، بس قبل ان اتحدث عن العميل، اي عميل سيدفع لك ما يعود عليه بخير، جين، مكسب، او ستدفع عنه بين مشكله، جين او بين، او انك ستقوم باعمال انت ستقوم له، هو يريدها وانت ماذا؟ تنفذها له.
بين اور جين اور جيرين. اي عميل لما نستهدف عملائنا يا جماعه بنسال حالنا ماذا تريد منا الحكومات؟ ما هو العائد علينا من وزاره الصحه حتى اكون انا مركز سياسات عاملها؟ ما هو الالم الذي تعاني منها؟ ما هي الاعمال التي اذا قمت بها سيتعاملون معي انا بدل ما يتعامل مع غيري، او ساقوم بهذا الواجب بطريقه اكثر فاعليه، اكثر استدامه، اكثر وصلا، اقل تكلفه الى اخره. انت كيف انت وعميلك؟ هذا السؤال بنسميه نحن كلاينت بروفايل، كيف تفكر؟ هذا يا شباب اخواني يعني اناصحكم نفسي وفيه، يعني احنا ما زلنا نفكر بالامر حتى شخصيا بعملي. من هو العميل الذي ينبغي ان ابتكر له؟ ماذا ابتكر له؟ ما هو منتج؟ هنا مركز البحوث، انتم هنا، نحن هنا. ما هو الاشياء التي يجب ان اقوم بوضعها؟ تمام، شكرا. تمام. ما هو العائد الذي يحتاجه؟ اعطيكم نموذج عمل بسيط على مدرس مثلا اللغه الانجليزيه، هم يحتاجون تعلم لغه جيده تصل بهذه اللغه الى لغه اخرى. طيب ما هو المشاكل اللي سارفعها عنه على مدرس اللغه الانجليزيه الذي او اللغه الاخرى عن بعد؟ هذا العائد انهم يدرسون لغه. ما هي المشاكل؟ مشاكل في اسطنبول ان المساحات بينها كيف تكون يا جماعه؟ كبيره جدا. المشاكل اذا هي ساخفف عنه مسافه التعلم الطريق حتى يروح ويرجع. طيب ما هو الاعمال اللي يحتاجها مني؟ ان اصمم له دروس فعاله في بيتي. اذا انتبهوا اخوان، كيف صار المنتج اللي صممته الان؟ يراعي ماذا؟ يراعي فائده له ويخفف عنه انا ويعطيه ماذا؟ عمل هو يريد ان يقوم به. مشاركه كل منتج وبتعملوا الاينمنت موائمته مع كل عميل، هذا بنسميه ابتكار قيمه مضافه للاعمال اللي نقوم بها. وافضل ما تحتاجونه هذا الكلام صناع المحتوى، لان صناع المحتوى اللي هن الان اكثر الناس صناع محتوى حضراتكم موجودين معانا، انتم بتعملوا معايا التذكير يا جماعه، اكثر ناس كونتنت بروديوسر في العالم. بتطلعوا كلهم اصدارات ومجلات واليوم محتوى ديجيتال رقمي اللي هو عباره عن موقع الكتروني وسوشيال ميديا والى اخره، كل هذا الكلام بصناع محتوى. طيب هل نخاطب بصناع المحتوى يا جماعه كل الناس؟ ام من نخاطب؟ من نخاطب؟ الجمهور. سأعطي ملاحظتين سريعتين عن الجمهور قبل ان نعطي مثال عملي على هذا النموذج. اول شيء جماعه يجب ان نعرف ان جمهورنا ما نسميه نحن كلاينت ماب او ستيك هولدر ماب، خالط عملائنا ومستفيدين من قراراتنا. من هم جمهورنا؟ مراكز الابحاث من هم؟ هل هم المؤثرون من الحكومات والكتل السياسيه؟ هل هم الناس الذي ممولون؟ هل هم متخذون القرار؟ هل هو المستخدم النهائي اند يوزر؟ المستخدم النهائي يا شباب هو مين؟ اند يوزر. هل هو الكلاينت تبعي هن الناس اللي راعي في ناس عم تنافسني ايضا وبالتالي قد يخلوا علي الشغل تبعي؟ انتبهوا، نحن نضع العملاء يجب ان تصنفونهم يا جماعه. بعض التصنيفات المشهوره سأقارن بها بين العربي والانجليزي. اللغه الانجليزيه تقول كونسيومر، كونسيومر ماذا يا شباب؟ المستهلك. طيب والزبون باللغه، والعميل مين؟ كوستمر مين؟ هو العميل. صناع الادويه من يخاطبون؟ الكونسيومر ولا الكوستمر؟ صناع الادويه. شركات الادويه من تخاطب؟ هل يخاطب المريض ولا من يوزع الادويه؟ من يوزع الادويه؟ من بيده اتخاذ القرار في قضيه الدواء؟ من؟ الطبيب ثم الصيدلي. عندما يريد ان ينتجون حمله اعلاميه لمنتجهم، من يخاطبون؟ المريض ولا الصيدلاني والطبيب؟ اكزاكتلي يا شباب. هذه نقطه مهمه. اذا عندما نريد ان نكتب، لمن نكتب؟ هل نكتب سياسات الاوراق العامه مثل الببليك بوليسي، السياسات العامه يا جماعه؟ ياتيني واحد يقول نشرت سياسه اوراق عامه، لمين نشرتها؟ والله نشرتها عموما ببليك بوليسي، هي توصل دكتور لمين نشر ببليك بوليسي؟ اصحاب القرار. اصحاب القرار يا شباب، اصحاب القرار. انا لا تأذيني اراها ان التعليم كان في سيء والمعلمات ما عندهم مهارات تعليم وبالتالي قررنا نعلمهم دور التفكير للتعليم ومنهاج ممتاز ونشرت. اوكي، شو صار بعدين؟ شو صار؟ بعد سنه الدكتور ذكر الدكتور ناصر مدة صلاحية المنتج قديش هي دراسة سياسة العام ببليك بوليسي؟ تتغير بعد 14 يوم.
تغير المعطيات، تغير عين البحث، تغير التشالنج، اصبحت هذه لا قيمه لها. فالببليك بوليسي اذا تنشر وتكتب بطريقه، وانتم عارفين كيف كتاب السياسات العامه تخاطب اصلا من؟ تخاطب من يريد ان يتخذ قرار بناء انك ضغطت عليه بالارقام بذاتك الاحصائيه. انتم يا شباب مثل ما لكم، مراكز بحوث قوه ناعمه. الرقم هو مفتاح قوتكم الناعمه اصلا. فنقول هناك 1000 معلم لا يستخدم مهارة التفكير بطريقه جيده، هناك 10,000 طالب لم يستخدم الحساب بطريقه ممتازه، فانت حججته بالرقم. بعد ذلك تطلع بتوصيات، هذه التوصيات تنشرها في كتاب بدار نشر يقرأها الناس، ما فائده؟ هل سيحقق الفائده المطلوبه في الناس؟ هل يحقق منها الفائده المطلوبه يا شباب؟ اخواني يا خواتي ابدا. لذلك حجم التراكم المعرفي، التراكم، السؤال ليس ان نراكم، السؤال لمن نراكم وكيف نراكم. تنشيط الانتاج، لانه نحن الانتاج في مراكز الابحاث او السياسات او الدراسات مع كل تصنيفات او فروقات، يعني انا احترم كل الفروقات هذه، ومراكز الاستشارات ايضا لا مكلفه جدا انتاجها، ولا يمكن ان تكون فقط حتى انتج كتاب اذهب الى ناشر عربي يقول لك والله نسبه النشر 10% وحوزع 1000 نسخه بالسنتين. كيف الوضع يا شباب؟ شو الوضع؟ ما حدا يؤلف كتاب. اذا يجب ان نعلم من هو الشراء، من هو الذي اخاطب في كتابي. اخواننا الذي يعمل في العمل الدعوي ايضا عندما يشرح بكتابه ويخاطب، من تخاطب؟ رجاء من تخاطب بالكتاب؟ المستهدون الجدد، ولا المتدين اللي اوريدي هو عامل كل شيء، ولا الشخص يعني تعرف كل واحد له نوع من صياغه خاصه، كل واحد سيؤثر عليك بالقرار، بصياغتك للمنتج، بطريقه كتابتك، باخراجك للكتاب، بطريقه اخراجك. غير الطريقه تتغير كل المخرجات، غير العميل وغير الديزاين تبع المنتج تبعك. ليس المجلات، من تخاطب المجلات؟ إصدار مجلة ربعية ولا سنوية ولا شهرية، من تخاطب فيها؟ لماذا المركز الفلاني قرر يخرج هذه المجلة؟ أنا لا أعترض، ولكن السؤال ماذا؟ المهم يجب أن يكون القرار واضح لدينا. لماذا نقوم بمؤتمرات؟ لماذا نقوم بالراوند تيبل؟ من نستهدف الراوند تيبل؟ من نستهدف بالمشروعات العامة؟ من نستهدف بالتقارير التخصصية؟ إخواني إذا المعرفة، داتا الرول الأساسية تبع المعرفة. أنتم تعلمون أنها تدخل داتا فيخرج منها كتاب، طلع منها كتاب للعامة، طلع منها كتاب سياسات عامة، طلع منها أحيانا مقالات، طلع منها مجلات، لأنه إنتاج الرول داتا الأساسي كان مكلف. فتجد أن هناك داتا نشر تخرج عدة نسخ نفس المحتوى ولكن بعدة ماذا؟ بعدة سياقات. كنت في معرض فرانكفورت للكتاب أحد السنوات، فكنت ماشي من الشباب بعض بعض وكذا، فدخلنا دار نشر وجدنا كان الدليل العام في نفس هذا المحتوى وتكتب في هذا المجال، ثم وجدنا كتاب مصنف، ثم وجدنا كتاب مطوية، فخشوا يا اخي هؤلاء تجاريون ماديون ويعني حرامية ويسرقون، انظر هذا الموضوع وضع بعدة اصدارات. طبعا هكذا راينا الموضوع، لكن هذا الدار الناشرة لما نوع الطرق، ماذا يفعل اخوان؟ بوك لمين؟ ما سيقرأ الشباب. الهاند بوك او مين بيقراه؟ طيب البوك الكبير مين بياخده؟ طيب السمري كتب قطاع السمرايز، كتب الملخصات الكتب في العالم من اكبر القطاعات الناميه في النشر، اللي هو الملخصات، تبيع الملخصات. يا اخي يا حرامي يا اخي لخصوا الكتاب على البيعوا ب$3 الملخص، لانه الملخص اقرأوا شباب. عندما تعرف شريحتك ستنتج كل شيء ذاهب لشريحه مناسبه. رجاء هذا مهم جدا. خريطه المعنيين اتقانها اكسرسايز مهم استاذنا يقوم في كل الاخوه، حتى لانه اليوم الصباح ذكروا ملاحظه كيف نتخصص. اليوم ذكر الاستاذ ايضا ملاحظه نحن هناك تقسيم جغرافي، لكن طيب من سيختص بقطاع السياسات العامه في التربيه؟ من الابحاث في الاعلام وصناعه الهويه والسمعه والاتصال؟ من سيشتغل في استراتيجيا؟ من سيشتغل؟ هذا التخصص مبني على ماذا؟ على ماذا اخواني؟ على فاليو بوزيشن. تقييم الاعمال. انتبهوا، نحن نفهم ان العملاء يريدون الاشياء التاليه. يا اخواني العملاء بدهم مثل ما اتفقنا عائدات او حل مشاكل او تقوم بالاعمال، صح؟ العائدات او المنافع يريدون المنافع الاساسيه وليس من الجميل ان تحصل عليها.
نحن دائما نبيع الاكسترا قبل ما نبيع الاصل. اخي اعطيني سرير جيد بعدين اعطيني فوق منه والله المثال المريحه. نحن نبيع المثال على ان احسن مثال والمثال كيف وضعه؟ تدعو الناس تريد الاشياء الاساسيه، فمنتجات يجب ان تركز على الاساس. الناس تريد ان تحل لها المشاكل الحرجه وليس المشاكل يعني ما لها عامل ضغط، كم بين وبين لا انا لا تغيير. فنحن عندما نريد ان نقدم حلولنا وخياراتنا ونريد ان نتحدث مع الاخوان الاصدقاء حتى لا يعني احفظ، قلت له المشكله يجب ان نقدم الاشياء التي تجعل مراكزنا تساعد في حل مشاكل حقيقيه وليس فقط معتدله. اخيرا الناس تريد ان تقوم لها بالاعمال ماذا؟ التي تعتبرها الناس ماذا؟ هامه وليس ما تعتبرها انت هامه. رجاء شباب هي نقطه اخيره. يجب ان ننشر ما يعتبره الناس مهم، ليس ما تعتبره انت مهم. والله انا قريت كتاب عن موضوع انهيار الامم وعجبني جدا وقررت اني اعمل كتاب ملخص عنه وانشره. هذا انت قررت، الناس مو فاهم ما لها فايده معه، ولمين عم يطلع على الملخص، ولمين عم يساويه، وايش اثره، واذا سويته اصلا هو يعني شو حيكون له القيمه المضافه. فانتبهوا اخواني هي نقطه مهمه بموضوع قراءه العريضه. اذا مثلا كيف تخلق نموذج او تبتكر نموذج قيمه مضافه للقطاع الثالث، القطاع الخيري، القطاع الاجتماعي. ماذا يحتاجون؟ يحتاجون هؤلاء عندهم مشاكل، نقص في التموين، سامحوني لكن هذا جزء من مزح علميا، عندهم بعض الاضطراب الاداري، عندهم انفاق خاطئ بآلية خاطئة او زمان خاطئ، عندهم هدر للموارد، عندهم غياب بعض الشفافية، هذا بعض عموما ما يعاني منه قطاع العمل الخيري في العالم العربي. هذه مشاكل. انت تبتكر ماذا اخواني؟ اذا انا اريد ان اكون مركز دراسات، جزء من دراساتي ماذا؟ توفير ادوات، حلول، ادله تساعد هذه المؤسسات على ماذا؟ على ماذا شباب؟ على ان تحل المشاكل الخاصه بنا. القطاع الثالث يريد دائما يدرس الاثر والامباكت لمنتجاته، وبالتالي انت كمركز دراسات في القطاع الثالث لا تقل له ساقول لك مجله العمل الخيري العام، ولا نقدم لك حلول، لا نقدم لك مقالات وابحاث ودراسات، نقدم لك منافع تساعدك على ان تكون اكثر اثرا. لذلك لا نريد ان يكون لدينا احصائيين في مراكزنا، نريد ناس تشتغل بتحليل قيمه المشاريع. لا اريد مبرمجين بشركتي او مؤسستي او مركزي، اريد ناس تبتكر برمجيات تساعد العميل على مشاكله. ويجي انا والله معي دكتوراه في البرمجه، هذا لازم، لكن ماذا ستفيد طالب الرياضيات اللي عنده مشكله في حل؟ ابتكر له برمجيه بسيطه للمشاكل. طيب قم باعمال يحتاجونها ايضا. هناك تعلمون مراكز ابحاث الدراسات تقدم عروض فقط للقطاع الخيري كيف يستجلب رعايات ويستجلب تمويل لمؤسسته، هم فقط قائمون على تقديم هذه الخدمه. اذا تبتكر القطاع الثالث قيمه مضافه بناء على ماذا؟ انا اذا بدي اكون مركز بدي اشوف هذه القواعد الاساسيه الخاصه بتكوين مركز يعمل في القطاع الخيري. بدايه نقدم خدمه فلانيه، قدم كذا وكذا وكذا كما مرمر. القطاع الحكومي ايضا او القطاع الخاص لما امر عن الحكومي لديه دائما مشكله في الربحيه، عندهم تحدي في قضيه المنافسه وانخفاض المبيعات، وايضا يحتاج الى الشهره والبحث والتطوير. اذا ابتكر شركه استشاريه او مركز بحوث يقدم القطاع الخاص ما يحتاج منها. هذا النموذج بكل بساطه شباب. اذا انا انصح الذي اخواننا كل القائمين لديكم لكي نعرف تماما تخصصاتنا، من نخاطب من العملاء، انواع عملائنا، هل هن قطاع ولا هن سيجمنت شريحه ولا هن ماس ولا هن مباشرين ولا هن صناع قرار ولا هن ستيك هولدر. يجب ان اعرف تماما، حددوا من تستهدفون، ثم حددوا بالضبط ماذا يحتاج هذا العميل، ما الذي يحتاجه من منفعه، ما الذي ارفع عنه من الم، ما هي القيمه المضافه التي ساقوم بها له اذا قمت فيها انا وبالتالي حيكون لي. هنا اخواني اعتقد انها ستكون مقاربه ان تنتقل المراكز من كوست سنتر الى بروفيت سنتر، من مركز كتفي الى مركز شو يا جماعه؟ ربحيه. نقرا بالابحاث والدراسات والريسيرش والارقام ما حجم الانفاق على الار ام دي في العالم. شباب مثل ما الشباب قالوا يجب ان ننتبه للرقم، نمبر انديكيتور، مؤشر، نوت فاكت، يعني هو مؤشر على ثقافتهم. بالتالي الرقم حجم الانفاق لانه استطاع في ثقافه كامله
كمان اخواني ذكروا الدكتور ناصر حكى عن التغيير الثقافي، ثقافه كامله تعظم من شان الاستثمار في ماذا؟ الار دي، ريسيرش ديفلوبمنت. بالتالي اخواني نقطة مهمة جدا أن حجم الار دي عندهم عالي لأنهم يرونه مركز ربح وليس يرونه مركز كلفة. هذه نقطة مهمة، قوانين تساعد على أنه المؤسسة اللي تدفع الار دي ستحذف من ضرائبها، وبالتالي ستجد أن هناك أرقام كبيرة جدا تصرف على مراكز البحوث. أن كثير من المؤسسات بدل ما يكون هناك نوع من المنح العام، هناك قانون إذا منحت أنت كل الإيد، كل شركات الإيد، منظمات الإيد، UK Aid، US Aid، كله هي تؤخذ من صناع وضراء وطالبين ودافعين ضرائب وإلا تضع في صندوق مساعدات الشعب الأمريكي للعالم. في كلنشر مع سيستم خلت هناك أموال إذا وضعت في الار ان دي انها ستفيد، لكن مع فارق ان الار ان دي هو بالنسبه لثقافته مركز كلفه وليس مركز انتاج، او مركز ربحي وليس مركز كلفه وخسيان. سؤالنا كيف يمكن تحول مراكزنا الى ماذا؟ الى مراكز انتاج ربحيه، يشعر ان عملائنا يستفيدون فيقتنع ان ياتيك بالتمويل وتتحول، سامحوني من انك تنتظر مبلغ يعطيك اياه دعما الى ان تقول له لا تدعمني وانما اشتري مني ماذا؟ خدمات. خلال دقيقتين معي، انا معي دقيقتين صح؟ سأمر على امر مهم جدا. دقيقة ونصف. بعض المؤسسات اكسنشر او ماكنزي كل واحد بيقول لك انا القيمة المضافة تبعي اركز على رفع الاداء، بعض الناس على إدارة المستقبل، بعض منهم على تعزيز سياسة العمل، لكل مركز له هوية، فاليو بوزيشن تبعه تساعده على انه يكون انا استهدف عملائي من اجل رفع ادائهم او إدارة المستقبل الخاص فيهم. المعلومه اللي رح اضطر اني امر عليها بثلاث دقائق الى ربع هي قضيه الاصول الثابته للمؤسسات. حقيقه بس انا حبيت اشارككم فيها لانه كمان نسمع عنها كثير ولكن لا نعكسها بطريقه تنفيذيه وعمليه. بعد ما سوي فاليو بوزيشن للاسف ما هي الاصول الاساسيه تولد المال الحقيقي؟ الكل اتفق هي المواهب، الموظفون الموهوبون، تالنت بيبل هن الاسس تبع مراكز البحوث والدراسه. حقيقة حبيت نضيفه لنموذج المال لأنه مراكزنا الكور تبعنا، الكور اللب تبعها صناعة المحتوى هي ماذا إخواني؟ البروسيس الوحيد من الكمبيوتر فيها هو شو؟ الدماغ. وفي دراسات كثيرة بوستن جروب كذا تؤكد أن أهم أصول أو هي كلمة أصول لا تعبر بأغلب الأصول لكن أهم أصول الشركة هي المواهب. أرنست أند يونغ توقفت عن تأخذ سيفيات التوظيف بناء على السي في، بدأت توظف بناء على ماذا يا جماعة؟ اعتماد على قياس الموهبة، كم أنت موهوب. بعدين تعتبر أرنست أند يونغ بأنه لا يوجد علاقة بين النجاح في الجامعة وبين النجاح وين؟ في العمل المهني، فبالتالي تعال إلا أنت شو ما كنت تشتغل معنا ونحن بنقدر ونستثمر. أرقام سريعة. هذه 5 أشياء، السلايد حيكون معكم على كل الأحوال، 5 أشياء تنمي أصول فريق العمل لدينا، أهمها أننا يجب أن ننمي شهرة الأشخاص لدينا، يجب أن ننشر كل أبحاث الناس، عندما ننشر بحث يجب أن نعمق ونذكر أسماء العاملين فيه. رقم 2 تنمية الأصول الثابتة من خلال العمل في فرق، هذا النظام اللي بقترحه دائما العمل في فرق مراكز الأبحاث. رقم 3 تنمية أصول الخط من خلال تنمية المواهب، بس مشان لكم أن 80% من المؤسسات تعتقد أن المنافسة على استقطاب موظفين ازداد في العام السابق الدراسي 2015 بالمناسبة. استثمرت اكسنشر أكبر شركة استشارات في العالم 850 مليون دولار على تدريب 80,000 من موظفيها. هي اكسنشر عدد موظفيها 240,000 حول العالم. من أهم تنمية الأصول الثابتة في العالم تنمية ظروف عمل ابتكارية وعلى فيها شركة ايديو اللي هي رائدة في الابتكار وجوجل أيضا بهذا الموضوع. خلاصة اللي ذكرته تماما نموذج صنع المال مكون من امرين، فاليو بروبوزيشن بشكل اساسي، فهم العميل وابني منتجاتك على منافع يحتاجها العميل. رقم 2 ضع فريق مناسب حتى ينفذ هذه الفاليو بروبوزيشن. بدون ناس يا جماعه ما حتعطوا النتائج، لو كان عندك افضل قيمه مضافه ما وضعت ناس موجودين لن تعطي النتيجه المطلوبه. واخر دعوانا الحمد لله.